ولا ديروا البسطيله. Voilà, soit بوراك soit بسطيله. بسطيلة parce que تجبدوا البسطيلة, Sucré salé. Sincèrement, c'est un peu, c'est marocain. Marocain, voilà. Et c'est du sucré salé. Et il y a la farce du poulet. ويديروا فيه القرفه ويديروا فيه même مكسرات هذوك اللي كاين، اللوز، بندق، هاد الصوالح. اي يديروا اللي يحضر، كل واحد على حسب الامكانيات تاعو، ومن بعد ils vont le saupoudrer كي يخرج من ال four ب sucre glace. على كل حال انا ما نحبوش saupoudrer ب sucre glace، je trouve que c'est trop calorique et ça donne un goût un peu prononcé en sucre. Mais sinon كان اللي يديروا هكذاك salé، ça dépend على حسب الذوق نتاع الاسره. انا نبغيها بزاف البسطيله. البسطيله. البسطيله نبغيها بزاف. واجي عندنا التلمسان، مرحبا بك. الله يسلمك. نشبعوك بسطيله. بسطيله، انا عندي خالتي ديرها بنينه بزاف. Non, c'est vrai que c'est succulent، c'est succulent، و même نديرو حتى البوراك. يديروا للبوراك ويديروا للبسطيله، كاين اللي يخلطوهم. ايه، انا des fois نديرهم للزوج، généralement c'est النهار الاول تاع رمضان ولا là c'est sincèrement c'est un peu, c'est marocain. Marocain, voilà. Et c'est du sucré salé.